انت شايف هيك موقع ينطيك 1000 مشاهد بضغطة زر؟ لو منا وشهر تبحث ما راح تلقى اسهل من هيك موقع. بمجرد ما تخلي الرابط وسلم لي مباشرة راح توصلك المشاهدات وبدون تسجيل الدخول. وهاي عروضنا، اذا حاب نصعد حسابك متابعين او مشاهدات او لايكات تقدر تتواصل ويانا عن طريق قناتنا التليجرام اللي راح تلقى رابطها باول تعليق بالمثبت، وايضا رابط هذا الموقع اللي ينطيك مشاهدات مجانا تلقاه باول تعليق بالمثبت، بس تدوس عليه مباشرة تنزل جوا بالاخير تضغط على الدخول من هنا، تضغط عليها مباشرة راح تفتح لك هذه الصفحة. هنا بالحقل الاول راح تخلي رابط الفيديو اللي تريد ترسل له المشاهدات، وايضا الحقل الثاني راح تخلي البريد الالكتروني. هذا الفيديو اريد ارسل له مشاهدات ب 400 مشاهد، راح اخذ الرابط مالته نسخ وانتقل للموقع مثل ما اتفقنا. باول حقل احط الرابط، وبحقل الثاني راح اكتب بريد الكتروني. طبعا اي بريد الكتروني يكون موجود عندك بالجهاز او حتى لو تجيبه من مكان اخر. وبعدها تجي هنا تنطي انا ليست برنامج روبوت، هنا راح يختبرك بعض الاختبارات انت راح تختارها وتنطي تحقق، وبعدها تنطي submit وخلاص ها هي سلم لي. هسه روح للحساب مالتك راح توصلك المشاهدات كلها بضغطه واحدة مثل ما اتفقنا انا وياك. هسه نحدث الصفحة مالتنا بعد ما انتظرت تقريبا 5 دقائق اذا ملاحظين على الساعة. نحدث الصفحة. ايش قلت لك ابن خالتي؟ قلت لك بس تخلي الرابط وزبط توصلك المشاهدات. اسهل من هيك موقع ما راح تلقاه. مثل ما اتفقنا لا راح تخلي password حسابك التيك توك ولا راح تدفع اي شيء. واذا عجبك الفيديو لا تنسى ال like والاشتراك بالقناة.